مرحبا أصدقائي وأهلا وسهلا فيكم بالقناة. أنا دانا رجعت لكم فيديو جديد. اليوم رح أعمل مراجعة وتحليل الخاص لرواية جاتسبي العظيم للكاتب سكوت فيتزجرالد، وكمان رح أعطي رأيي بالفيلم المقتبس عن الرواية واللي بيحمل نفس الاسم. حبايبي بدي أنوه للي كتير حابب يقرأ الرواية أو يحضر الفيلم، هذا الفيديو ممكن يحرق عليكم أحداث، فممكن تاخذوا نبذة مختصرة عن الرواية أو الفيلم من خلال موقع ويكيبيديا أو أي موقع تاني. هسا عشان نفهم رواية جاتسبي بشكل عميق لازم نعرف السياق الزمني والتاريخي لهي الرواية. الرواية انكتبت بعشرينيات القرن الماضي، فترة كانت فكرة الحلم الأمريكي وتحقيق ثروة كبيرة فكرة رائجة، خصوصا إنه في هذيك الفترة انتشر تهريب الخمر اللي كان ممنوع في الولايات المتحدة، فكان أي حدا بيشتغل في هذا المجال بيقدر يحقق ثروة كبيرة، فانتشر في هذيك الفترة ثراء فاحش بين جزء كبير من الشعب الأمريكي. هلا المكان اللي دارت فيه أحداث الرواية هو في نيويورك، منطقتين بيقابلوا بعض اللي هما الويست اج والايست اج. الويست اج مكان عايش فيه الناس اللي بيكافحوا بيشتغلوا كل يوم عشان يعيشوا وبيسعوا يحققوا الحلم الامريكي ويعيشوا في منطقة الايست اج. الايست اج هو المكان اللي بيعيش فيه ناس الاغنياء جدا اللي بيحصلوا على مصاريهم من خلال الورثة بدون اي تعب. كل احداث وشخوص الرواية بنشوفها من خلال شخصية الراوي نيك اللي بيروح على نيويورك حتى يحقق الحلم الأمريكي، فبيكون غريب على المنطقة وبيحمل قيم مختلفة وبيراقب كل إشي بدون ما يكون له أي تأثير ملموس على أحداث الرواية. نيك في الرواية بيكون العين اللي بنشوف فيها كل إشي بيصير في الرواية، عين اللي بتكون ما بتحكم على حدا في الرواية بس ما بتكون حيادية 100%، لأنه نيك بيكون بتحيز لجاتسبي وبشوف فيه إشي مميز ومختلف. هلأ بيجي السؤال، مين جاتسبي؟ جاتسبي هو الشخصية الرئيسية في الرواية. من خلال فهمنا لجاتسبي احنا هيك بنكون فهمنا الرواية كلها. جاتسبي مثله مثل غيره في هديك الفترة حقق ثروة من خلال تهريب الخمر، بس جاتسبي كان مختلف عن الكل. جاتسبي حقق هاي الثروة لسبب مختلف عن أي حدا ثاني. هدف جاتسبي من تحقيق هاي الثروة وعمل حفلات كبيرة في قصره كل أسبوع هو لفت نظر حبيبته السابقة ديزي المتزوجة في الجهة المقابلة بمنطقة الإيست إج. جاتسبي دايما شايف بيت ديزي من قصره وبشوف ضوء أخضر بيميز بيتها. اللي بتعمق في الرواية ودلالاتها رح يفهم إنه هذا الضوء الأخضر هو رمزية لشغف جاتسبي وهوسه في استرجاع حب ديزي، وكمان رمزية للحلم الأمريكي اللي بتحقق من خلال تجميع ثروة بما إنه اللون الأخضر هو لون العملة. نيك بيلتقي بجاتسبي وبشوف فيه إشي مميز وبشوف إنه هدف جاتسبي من تجميع المصاري مختلف عن أي حدا ثاني، بتعاطف معه وبيساعده يلتقي بحبيبته السابقة ديزي. وفعلا بنجح نيك بترتيب لقاء بين ديزي وجاتسبي وبرجع بيناتهم نوعا ما علاقة، بس بتفشل هاي العلاقة لأنه بيكتشف جاتسبي بعد كل جهوده إنه نظرة ديزي للماضي بتختلف عن نظرته. ديزي بعد انفصالها عن جاتسبي بتتزوج وبتحب زوجها توم وبتتخطى الماضي. في لحظة من لحظات الرواية بيطلب جاتسبي من ديزي إنها تنكر إنها بتحب توم، بس ديزي ما بتقدر تنكر إنه حبته بيوم من الأيام. هذا الاكتشاف بيكون له أثر مدمر على جاتسبي. جاتسبي بيكتشف بنهاية الرواية إنه حلمه في استرجاع ديزي كان وهم. جاتسبي هون بيمثل أي شخص أمريكي بيسعى في هداك الوقت لتحقيق الحلم الأمريكي وتجميع مصاري، لأنه الناس كانت مجرد توصل لهذا الحلم تكتشف إنها ما حصلت على السعادة اللي كانت مفكرة رح تحصل عليها، وبتكتشف إنها كانت تتبع سراب. حلم جاتسبي وحلم أي شخص أمريكي هو مثل رمزية الضوء الأخضر اللي مستحيل يقدر حد يمسكه لأنه مجرد ضوء مكون من فوتونات مستحيل تنمسك بالإيدين. وكمان اللي بيخلي هذا الحلم وهم إنه كل المصاري اللي كانت الناس تجمعها كانت قائمة على البورصة، فكل هاي المصاري بلحظة ممكن تختفي. وفعلا هذا اللي صار. بعد كتابة الرواية بفترة انهار الاقتصاد العالمي وسوق البورصة زي ما بنعرف في 1929، واللي بيعتقد بعض الناس إنه فيتزجرالد كاتب رواية جاتسبي يتنبأ فيه. هلأ ما أعتقد في عبرة محددة إن الرواية بده يوصلها الكاتب، خصوصا إنها رواية حداثية وكل شخص بنظر إلها وبيفهمها بطريقته الخاصة، بس إذا كان في عبرة أنا بالنسبة إلي هي إنه إحنا لازم نتقبل التغيير وما نوقف عند حدث معين في الماضي. عشان هيك بشجع الشباب يقرأوا هاي الرواية، لأنه إحنا بنفكر كشباب إنه مستحيل نغير من أحلامنا أو قناعاتنا أو حتى أفكارنا، بس التغيير هو المكون الأساسي لشخصياتنا، ورح نفهم مع الخبرة هذا الإشي. وهي كانت غلطة جاتسبي إنه ما فهم هذا التغيير أو ما رضى يتقبله ولا يتخطى الماضي، وهذا الإشي طبعا كان له أثر مدمر عليه. بس هذا الإشي ما بمنع إنه نحلم عشان نعطي لحياتنا معنى. كل شخص أمريكي كان عايش بهديك الفترة أو بفترة الحداثة بشكل عام كان يسعى لتحقيق الحلم الأمريكي عشان يعطي لحياته معنى ويعطي لنفسه توجه وعشان يكون له هدف بالحياة. وهذا الإشي كان يقدر نيك في جاتسبي. جاتسبي كان عنده قدرة يحلم عكس غيره،
ويسعى بكل الطرق عشان يحقق هذا الحلم، رغم انه هذا الحلم بحد ذاته وهم. بس جاتسبي ولا مرة تخلى عن حلمه باسترجاع الماضي. I've gotten all these things for her. I've gotten all these things for her. Now she just wants to run away. She even wants to leave that. Jay, you can't repeat the past. Can't repeat the past. No. Why, of course you can. Of course you can. هذا المقطع بالفيلم بالنسبة إلي من أفضل حوارات الرواية، وأكتر مقطع بحبه في الفيلم. بنشوف من خلاله إصرار جاتسبي الكبير رغم محاولات نيك طبعا بإقناعه إنه يتخلى عن هذا الحلم، بس جاتسبي مصر على فكرة إنه بيقدر يسترجع الماضي. فيلم جاتسبي العظيم أو The Great Gatsby أنتج ب 2013، وهو من بطولة حبيب الجماهير طبعا ليوناردو دي كابريو. بالنسبة إلي هذا الفيلم من أفضل الأفلام المقتبسة عن روايات. الفيلم قدر يمثل بشكل رهيب الرواية. الفيلم نفس الرواية بنشوف أحداثه من خلال عين الراوي نيك. مثلا في لحظة من لحظات الرواية لما يلتقي جاتسبي مع دايزي لأول مرة ويطلع نيك برا البيت وما بيكون سامع أو شايف الحديث اللي دار بين جاتسبي ودايزي، بنشوف إنه الفيلم مثل هاي اللحظة بالضبط زي ما صارت، وما أعطانا سيناريو خيالي عن الحكي اللي صار جوا البيت، لأنه نيك في هذيك اللحظة ما كان شاهد على اللي صار. في كثير تفاصيل أبهرتني بهذا الفيلم. هذا الفيلم كثير ناجح وبشجع الكل يحضره، خصوصا إذا ما بدهم يقرأوا الرواية، لأنه بقدر أحكي إنه هذا الفيلم نوعا ما بديل عن الرواية. وهيك حبايبي وصلنا لنهاية الفيديو. إذا حابين فكرة القناة وحابين تدعموني يا ريت تحطوا اشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس وتحطوا لايك للفيديو. مع السلامة.